وين الاسلام وين اهل الدين؟ كيلو اللحم صار ب24. شو مسوي الحسين تعاملونه بهيك؟ والعباس ذاك القاطع الجفين على اليمن حلطم والبكي او شق الثوب، حرامية وكفر عالشيعة محسوبين. شو مسوي الحسين تعاملونه بهيك؟ والعباس ذاك القاطع الجفين على اليمن هلطم والبكي وشق الثوب، حرامية وكفر عالشيعة محسوبين. شب السوق كله من نجا عاشور وسيت الماي صار الواحد ب2000. شب السوق كله من نجا عاشور وسيت الماي صار الواحد.